يسجل هو الحين؟ لا غير يضغط احمر. خلاص يضغط. سويت. اي يسجل. ما شاء الله شوف كيف جاوز عشت الحياة. والله جوالك ترى حلو احسن من جوالي زفت غير اشتري 3000. اشتري قص التقسيط خلاص تعود علينا كل شيء تقسيط قسر بعدين ما يسدد. سوق الأولى سوق نجمات الأولى بس لا ده إطلاق. يا فكرة عربي ما شاء الله. هنا شلات ما في اللي هنا. هذا غلطان المفروض من أول ياخذ جوالك. لا يا شيخ لا يا حبيبي هذا اللي يسوي هذا. خلاص هذا كله يصور. صورت داخل البلد. صورت جوال 9 دقيقة هذا كله. 9 4 ممكن ربع ساعة بجوالي. ايوه هذا انت اول يصور. صح ولا لا؟ هذا اللي انت هذا غير. اللي ناس بعدين شرط. سجل. هذا كيف يوقف هنا هذا مكة؟ وقف. هنا؟ احمر ضغط. أحمر أرفع ينزله. دورية. دوريات ليه هذا ممنوع. هذا ممنوع هذا. يعني صور فراج ممنوع. ها؟ ايوه حرام استغفر الله. هذه خصوصية. يا الأولى قديم. بلدة قديمة عمرك تجي. أيوة هنا زمان نجيب ضيوف حق مدير. مدير من ها؟ مدير عندنا واحد مدير بس ما هو مدير من حرمة ما يصدمني فرد. ها؟ حرمة يصير. يا الله هنا هذا والله ما يعرف سوق ما أدري من ندرب هذا دائما نسوي حوادث. هنا الزحمة هنا إيش فيها فلات. هذا الحق. ولا غلطان ما يصور هذا. ينزل من هنا وين ينزل هذا نفس المكان. هذا ينزل من هنا تشوف شجرة الرمان. ايوه اول ينزل من هنا صح. ما في عشان يشتري جوال فلوس ما في غير بعدين يكلم حامد يا شيخ يشتري له جوال. اي لا ما ممكن في لا ممكن في يا دارة